بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وزملائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات مهدي موك. النهاردة إن شاء الله هنكمل موضوع قيود اليومية. إحنا كنا اتكلمنا في الجزء الأول عن إزاي أدخل قيد يومية جوه الشركة بتاعتي، وقلنا إن إحنا هنكمل في حلقة قادمة إزاي أعمل انتر كومباني جورنال انتري. دوت القيود اليومية اللي احنا اتكلمنا عنها المرة اللي فاتت بالتفصيل. الطيب ايه اللي هي الجورنال انتري، وعرفنا ازاي بننشئها وازاي نعمل لها قيد عكسي وازاي نحتفظ بيها في الذاكرة. النهارده هنتكلم عن الطيب بي اللي هو الادفانسد انتر كومباني جورنال انتري، وهناخد عليها بيزنس سيناريو. ايه البيزنس سيناريو بتاعنا النهارده؟ ان انا هعتبر ان انا عندي مصروف كهرباء بمبلغ 20,000 دخلته في الشركه بتاعتي اللي هي TNH، وعايز اصلح المبلغ ده. المبلغ ده اكتشفنا ان هو ما يخصش TNH، يخص لا شركتين تانيين. 15,000 يخصوا شركه اسمها TNC، و5,000 يخصوا شركه اسمها DDB. ازاي نعمل قيد اليوميه اللي هو الانتر كومباني الادفانسد الانتر كومباني، وادخله في شركتي اللي هي TNH، وهيسمع في نفس الوقت بقيود في الشركتين الشقيقتين اللي هما TNC و DDB. طبعا الخطوات ان انا بروح ازاي للترانزاكشن عشان ادخل القيد، ان انا بروح بختار ترانزاكشنز، بعدين فاينانشالز، بعدين ميك جورنال انتري. يلا بينا نروح دلوقتي نت سويت ونتفرج ازاي هنعمل قيد اليومية دوت. انا هنا في نت سويت هروح لترانزاكشنز، فاينانشال، ميك ادفانسد انتر كومباني جورنال انتريز. بتفتح معايا الفورم. اول حاجه بختارها في الفورم ديت لازم اختار الشركه اللي هتنشئ القيد. الشركه اللي هتنشئ القيد اللي انا هكتبها هنا في السبسيدري. الشركه اللي هتنشئ القيد في الحاله بتاعتنا هي الشركه TNH. وبعدين ادي العملة بتاعت القيد بتاعي، وبعدين ادي الديت، وفي الميمو هنقول correct electricity cost of November 2020. وبعدين اول سطر هنا اللاينز اللي هي بتخص القيد بتاعنا. اول لاين هنا لازم يكون فيه الشركة المنشئة للقيد اللي هي TNH، وهو السيستم بيكتبها لي لوحده. فهاجي هنا دلوقتي انا عايز اعمل ايه. لو بصيت لي البيزنس سيناريو تاني عشان نراجعه مع بعض، انا عندي مبلغ 20,000 هنشيلهم من TNH، هنودي 15,000 ل TNC و5,000 ل DDB. يبقى انا بالنسبة ل TNH هشيل منها 20,000، يبقى انا هحطهم في الجانب. اولا الحساب اللي انا هشيل منه اختاره اللي هو حساب 615-013. طبعا انا هنا المبلغ هيبقى بالنسبه لشركه TNH دائن. بقيه الفيلدز اللي في اللاين دوت انا برضو ممكن استعملها، بس انا هتجاهلها دلوقتي علشان مش دي الموضوع الرئيسي بتاعي. لكن ممكن ادخل التاكس اذا كان في تاكس، ممكن ادخل اذا كان في عندي حاجات في الكلاسيفيكيشن اللي هو المين والسب اكتيفيتي، او اللوكيشن، ودي اللي هي الخاصه بالكاستم سيجمنت او الكلاسيفيكيشن بتاع الشركه. وهقول اد المبلغ ال 15,000 اللي هم يخصوا شركه TNC، يبقى اختار الكود بتاع شركه TNC. بس طبعا في الحاله TNC هنا المبلغ بالنسبه لها هيبقى مدين لانه هيتحمل مصروف، فهنروح للجانب المدين ونكتب 15,000. برضه هنتجاهل الكلاسيفيكيشن او بقيه الفيلدات اللي في اللاين دوت عشان مش دي الموضوع الرئيسي بتاعي، ونكمل. الاكونت احنا ما كتبناهوش. وبعدين الشركه الثانيه اللي هتتحمل بمبلغ ال 5,000 اللي هي شركه DDB، نكتب الكود بتاعها. وبرضو الاكونت، والمبلغ
هلاقي السيستم هو بيكتب لي المبلغ المتبقي اوتوماتيك في الجانب المدين وال 5000، وهقول اد. يبقى انا كده المبلغ ال 20000 عملتهم دائن في تي ان هولدنج اللي هي الشركه اللي هشيل منها المبلغ ال 20000، وهوديهم فين؟ هودي 15000 لتي ان سي و5000 لدي دي بي. وعشان اتاكد ان القيد بتاعي متوازن بروح الى الاوت اوف بالانس عشان اشيك اذا كان في حاجه في الجانب المدين او الجانب الدائن. لو لقيتهم فاضيين زي كده يبقى انا القيد بتاعي متوازن، ما فيهوش اي مشكله. بس طبعا هنا بالنسبه لي عشان ده قيد انتر كومباني، انتم ملاحظين دلوقتي انا في تي ان هولدنج في هنا فرده واحده، لاين واحد بس طبعا اي قيد في الدنيا بيخش في شركه لازم يكون على الاقل 2 لاينز. كذلك نفس الموضوع في تي ان سي ودي دي بي. فعشان اعمل توازن للقيد بتاعي في كل شركه من الثلاث شركات دولت بضغط على الاوتو بالانس باتون، الزرار بتاع الاوتو بالانس. هيبتدي السيستم يحط الجانب المدين او الدائن على حسب حاله اللاين بتاعي، ويظبط البالانس البالانس بالنسبه للقيد في كل شركه. كده السيستم خلاص جاهز القيد بتاعي. انا كنت مدخل المبلغ 20000 في تي ان هولدنج، لما انا دوست على اوتو بالانس حصل ايه؟ في تي ان هولدنج السيستم عمل لي قيد سطرين جداد اللي هو اللاين ده واللاين ده، اللي هو مبلغ ال 15000 اللي هو هيبقوا مستحقين ديو فروم افيليت، ومبلغ ال 5000 اللي هو هيبقى ديو فروم افيليت. اللي هم مين؟ لو رحنا للعمود اللي فيه اسم السبسيدري هنلاقي هنا ان المبلغ ال 15 هيبقوا ديو فروم تي ان سي، والمبلغ ال 5000 هيبقى ديو فروم دي دي بي. ده بالنسبه للشركه الاولانيه اللي هي انشات القيد. بقى كده الموضوع عندها متوازن، ادي الجانب المدين 20000 وادي الجانب الدائن 20000. طيب الشركه الثانيه اللي هي تي ان سي، انا كنت حملتها بال 15000، راح السيستم حط لي الجانب الدائن بتاعها اللي هو ديو تو افليت ال 15000. وطبعا الديو تو لو رحنا للسبسيدري في اقصى يمين اللاين هنلاقيه ان هو بقى ديو تو تي ان اتش. نفس الكلام بالنسبه لشركه دي دي بي، انا كده كنت حاطط انها هتبقى مدينه بمبلغ 5000، راح السيستم حاطط السطر التوازن لشركه دي دي بي بمبلغ 5000 لديو تو افليت. ولو رحت شفت مين هو الافليت ده هلاقي السيستم حاطه برضو تي ان اتش. اذا انا القيد كده بتاعي بقى متوازن بمجرد ما هضغط سيف. كده احنا القيد بتاعي خلاص السيستم سجله واداني الرقم بتاعه اهو 158. وبكده ابقى انا دخلت قيد يوميه في شركات شقيقه باستخدام الادفانسد انتر كومباني جورنال انتريز. اتمنى ان نكون اتعلمنا حاجه جديده ومفيده النهارده، ونلتقي في حلقه قادمه باذن الله تعالى.